مش ناس واخده اوضتي وواقعه واخده في الغرفه ماسك من جنبي برضه. طب انت قاعده هنا في الشارع من امتى؟ طب انا قاعده عشان حد يجيب لي علاج ولا يساعدني، كل حتتنا غلط. ليه انت ليكي عيال يا حاجه او حاجه؟ ايه ليكي عيال؟ عندك اطفال؟ عندك اولاد؟ عندي عيال. طب هما فين؟ هما فين بيشتغلوا ايه وسايبينك كده؟ بيشتغلوا. ايه؟ قاعدين. انت بتنزلي تشتغلي واخر اليوم بتروحي بالفلوس ليهم؟ اكلهم واشربهم ولا اعمل ايه؟ عندهم كام سنه؟ سنهم قد ايه؟ عندي عيل كان في السجن وطلع. اه. والتنين عندي عيل ما بيشتغلش خالص. ما بينزلش هو ليه يشتغل عشان يساعدك؟ ايه؟ ما بينزلش هو ليه يشتغل بدل ما انا بس عايزه اوضه بس. عايزه ايه؟ عايزه اوضه بس. انت عايزه ايه من المسؤولين؟ يعني انت تنشدهم عايزه ايه منهم؟ ايه؟ انت تنشدهم عايزاهم يساعدوني. انا واحده شايله صدري وعامله فقرات بره الضهر. تعبانه خلاص اوريكي يعني. انت عارفه مين الرئيس بتاع مصر دلوقتي؟ اه. مين؟ السيسي. عايزه ايه منه؟ عايزاه يساعدني بس. على عيني. انت نزلتي؟ ما تعيطيش حد.